النظرية اللي هنكملها من نظريات الفستق. لا يمكن إنجاز حلم غير موجود أو تحقيق هدف لا يشغل بالك. ضع أحلاما كبيرة لتصل إلى نهاية أو إلى إنجاز أقل من طموحاتك، ولكنها في النهاية أفضل من بقية الناس. الأحلام الكبيرة قد تنتهي بإنجازات متوسطة، ولكن الأحلام المتواضعة ستنتهي حتما بإنجازات بسيطة أو تافهة. في حاجات كده انت بتاخدها في سلوكك وآراء ونبوءات من ناس تانية، او انت ناس قالت على المكان ده وحش او الشخص ده وحش او المعاملة معاه وحشة، فانت بتتنبأ بكده من غير ما تتعامل معاه، او انت بتفرض مثلا ان دي بتبقى حاجة سوء نية منك، يعني هتعامله على هذا الاساس الناس بتقول عنه وحش. لكن هل ده صح هل ده غلط؟ محدش عارف ان انت ما تعاملتش معاه. هي نبوءات شخصية منك تجاه اخرين، دي بتشكل سلوكك البشري، فده بيشكل سلوكك وده بيخليك تتعامل مع الناس بان هما بسوء الظن، ان الناس دي مش كويسة وبتبقى دي ظنون مسبقة بتمحور حول الشك وسوء الظن. انت لازم تغير تفكيرك، فانت عشان الظن ده يختلف من حاجة لحاجة لازم تتعامل مع الشخص اللي قدامك، والشخص اللي قدامك ده يبين لك هل كلام الناس ده صح او هل الحاجات ديت غلط. الجانب الايجابي في الظاهرة انك هتعمل بكفاءة في الجانب المقابل لسوء الظن. يعني انت هتمنح حد ثقتك الكاملة، فانك تتعامل معاه وتكون حاسس قدامه بتجاه معاملة يعني زي الناس ما بتعامله. يعني انت ممكن تبقى واخد فكرة عن حد مثلا او مكان ان المكان ده وحش، او انت زي بقال جنبك انت لو مش معاك فلوس مثلا هيقولك مش موجود خلاص متاخدش معاك فلوس، لكن لما الشخص ده تروح تجيب منه الحاجة وانت لو مكانش معاك فلوس يقولك مش مشكلة ما يبقى معاك، فانت الظن اللي كان عندك عن المكان ده مثلا او الشخص ده وحش هو بيتغير. انت بس اللي بتبقى باعد ان انت هتتعامل مع الشخص اللي هم قالوا لك عنه انه وحش او المكان اللي هم قالوا لك عليه انه وحش. كمان لازم نتعلم من المواقف دي وناخد منها الحاجة الإيجابية مش الحاجة السلبية، ونحول أي موقف سلبي أنت شفته لإيجابي، إن أنت تكسب منه الحاجة الحلوة وتنسى الحاجة الوحشة، بحيث إن أنت تطور من نفسك وتكون فكرك يكون فكر إيجابي مش فكر سلبي. مش تضيع وقتك إن أنت بتفكر في الحاجات السلبية، لا، لازم تكسب من الموقف إن أنت كسبت حاجة معينة وتبقى شخصية إيجابية. علماء النفس كلهم بيتكلموا إن أنت لازم تبقى شخص إيجابي، ولازم تقول لنفسك كده جملة كده تحفظها، مثلا إن أنا مش هكون مهزوز في كلامي، ولازم مش هبقى متردد أو مش هبقى كذا، وممكن الحاجة اللي ما تعجبنيش من أي حد مثلا أقول له لأ، أو طلب مثلا يطلبوه منك وانت مش بتبقى من الحياة ان انت مش قادر تقول لا. لا، لازم تعرف تقول لا على الحاجة اللي مش هتعرف تعملها، فده هيفرق معاك كتير. وتبقى كمان تستفيد ان الحاجة دي هي كانت رأيك، فيبقى ده ايجابي ليك وهو ده اللي بحسنك، وده بتعلمه للي حواليك واطفالك ان هم الحاجة الكويسة يستفيدوا منها، والسلبية برضو يحولوها لإيجابية، بحيث يفكروا في ان هم لازم ينجزوا حاجة جديدة. كل سنة وانتم طيبين.